البيت. ده الجزء المتبقي من بيت المرحوم محمد. ده احنا شايفين يعني واضح ان المنزل الثاني كان كله بضايع وزي ما احنا شايفين. ده انا دلوقتي بكلمكم ما تبقى من الجزء اللي كان متبقي، اللي ما ينفعش برضه ان النهارده نقول النهارده نفرح المالك ان يستلمه، ولا النهارده نسيب كريم ونسيب الحاجه بدون مأوى. النهارده كريم والحاجه في هذا المكان متمسكين بتاع، يعني اتمنى ايجاد مكان يا كريم وانت شايف، لان برضه النفسيه مش متقبله الامر. ده السلم. تمام. ده ما تبقى من السلم، بس هنا كده زي ما احنا شايفين، احنا هنا كده في السلم في البيت المنهار ما تبقى منه لا زالت برضه الشروخ متبقية. الغرف هنا كان يسكن، كان الحمام وكان الاتجاه بتاع الغرفة بتاعة المرحوم محمد اللي توفى فيها. ابويا كانوا فيها ده اخواتي. اخواتك كان في الدور اللي تحت ولا اللي فوق يا محمد؟ يا باشا وهنا دي برضه الاوضه دي بتاعتهم يا باشا، المخازن بتاعتهم دي تبعهم هم برضه؟ باشا مخازنهم. يعني انتوا كنتوا تحت بس؟ لا احنا كنا هنا بيت. يعني ده بيت ده غير ده؟ هو بس دي مخازنهم هم حاطينها. حطوا هنا عشان يفضوا. عشان يفضوا. تعال يا باشا. تعال يا باشا، ده هنا اتقل كمان. لسه على مهلك. تعال يا باشا. تمام. يعني اذا كان الثقل برضه بيحاولوا يتجلوا. باشا هم لسه بيدوبوا عربيات، كل شهر بيدوبوا عربيات من بحر تابعين مصانع. كراتين يا باشا. تعال اتفضل. كراتين يا باشا هاي. تمام. كراتين يا باشا. وهذا الشروخ بعد الوقوع طبعا. تمام. تعال هنا. دي كلها كانت من الثقل. وهنا يا باشا على اخوي. كانت قامت حروقه، يعني من غير الحادث اللي طلعتنا، غير الحادث حالات يعني انت كده كريم كله ده كان فوق كله يعني كله ده. يعني حتى لو نشرب يوم يا باشا ده في هنا بتاع سلوفان ثقيل، يعني على اللي تحت برضه. سلفان على مرت عمي برضك تحت. وفي مخازن ثانيه يا باشا، والحكومه ما سالش لو مؤاخذه فيهم. لا كله ده يطلب بحل انه يعمل انكم موجودين. فين الضرايب؟ فين دي؟ طيب يا جماعه احنا كده اكيد ما تبقى من المنزل، يعني طبعا ان هم كان الاسره بتعاني في الاوضه بتاعتهم محاصرين من فوق وتحت ومحاصرين من كل مكان. ايوه. بضايع محاصرين. يعني النهارده كريم طالع ومع عمه بيتذكر ان النهارده كان بينه وبين الغرفه اللي توفى فيها والده واخواته هذه يعني الاكوام وهذه البضائع. بيجيبوا بالعربيات وبالثلاثه كل شهر. وده كان بيحمل حموله ثقل على اساس ان النهارده بقدر المستطاع كما يتردد او يقال من اهالي المكان ان النهارده بنحاول المكان ده باي شكل ينزل عشان نسترد نخرج هذا الراجل اللي هو واخد عقد دائم، فكان لابد عشان يوصل البيت ان العقد ده يخلص منه. ده الكلام اللي هو بيتم عن مناصر. ايوه يا باشا كده. ايوه. يعني النهارده الحاج ناصر بيقول ان النهارده كل الكلام ده اللي حصل عن ثقل وكان بيحاول النهارده البيت بقدر المستطاع. يعني من الاخر انت عايز تقول البيت وقع فعل فاعل. ايوه سعادتك وقع فعل والله. حتى اسال الناس كان يقول انا عايز البيت بتاعنا يوقع على بيتي. والله كان لسه قايل لي كلهم يا باشا سعادتك. انت يعني يا كريم بالليل كان في محاوله يقول لكم اسيبوا البيت. ايوه. قال لنا شهر. المرحوم قال لنا شهر اجيب لكم واحد. قال لي اطلب لكم العويه. قال له لا تنزل بالحمام كله. قال له لا تصرف عليه. قال علي اطلع احسن. قال له لا اطلع خلاص. قال له يتكوم عليك احسن. قال له يتكوم عليك. وفعلا والله يتكوم في نفس اليوم. والله في نفس اليوم كانوا قاعدين الساعه 3 العيال تحت. 3 عيال كريم ومصطفى. وادي العروق يا باشا سعادتك اللي كانوا محملين بيها برضه بيوتهم تحت البيت الشرخه. بيت مشروخه برضه من هنا التحميل. ايوه قاعد بيها. طب يلا كده يا كريم، احنا يا جماعه نقلنا، وادي كريم وادي الحاج ناصر، نقلنا الواقع من اهل المكان. بنوصل رسالتنا، بنوصل استغاثتهم، بنوصل شكوتهم باذن الله. كريم ما تخافش، ما حدش يضرناش يا حبيبي باذن الله. زي ما انتم شايفين بنناموا فيها، مفيش اي شيء ان شاء الله خير. ده كريم اللي بيتبقى بعد وفاه والده ووالدته واخواته البنات مع عمه. لكن احنا النهارده المناطق زي ما بيقول كل واحد عايش في اوضه باسرته. فما ينفعش. فالنهارده رحمه بكريم ورحمه بجدته ورحمه بالاحداث نتمنى التحرك السريع. وبارك الله فيكم. تحيات صوت الصعيد ممدوح الطيب.